راحوا برا يدورون وطن بالغربة. ليش بس احنا ندور وطن بالغربة؟ ليش؟ اكو واحد يقول لي، اكيد واحد يقول لك اسكت ابو سعودي وابو حمودي، اذا حكيت والله يقصون لسانك. يابا انا ما مسوي شيء. تدرون عند الابن الثاني شنو يصير؟ قانوني. وبعدين قال بعد القانون بابا ادخل معهد يسمونه معهد القضاة، يصير قاضي. من يصير قاضي؟ تجيب حقوق الناس. هو قاضي لازم يجيب حقوق الناس. بس صار اللي صار. هو شنو اللي صار؟ لا ماكو شيء، صار في شيء غريب. هو شنو اللي صار؟ ماكو شيء، ماكو شيء، ماكو شيء. الو، اهلا. يابا ما جاي يفتح، فدوى روحي، فدوى روحي لك. انت كردي لو تركي، والله ما اعرف شو تقول انت، والله ما اعرف. انا اريد ابني سعود وحمود وين؟ ما يعرف كل شيء، ما يعرف كل شيء، ما يعرف. ايه اكيد، اكيد امه تدور عليه، والعراق يدور عليه، واصحابه تدور عليه. هذا واقعنا، واقعنا هذا. لا تبكي ابو سعودي، لا تبكي. العراق شامخ، العراق باقي، بس ابنائنا ظلوا يروحون للغربه يدورون وطن. شايفين ناس تروح للغربه تدور وطن، شايفين؟ اقول لك استاذ فدوه، هذول اللي البارحه عبروا وين راحوا؟ استاذ فدوه وانت هذا ما يحكي، ما ادري ليش. ها؟ ايه هم بحر، بس ما ادري وين راحوا. وانت استاذ؟ راحوا للضياع والمجهول. يعرف ترى ما عندي غيرهم، بس مو هذول الاثنين. اكيد امهم هسه راح تموت، بس انا لحد الان ما اعرف. وصلوا هناك للاوروبا، للوطن، هم يدورون وطن. استاذ وانت وين راحوا؟ ما تدري. الشباب الواقفه ولدي وين راحوا؟ ما حد يحكي، ما حد يحكي. عافوني لوحدي، ولا واحد من المسؤولين اللي قالوا وقال له ولدك وين؟ انا وحدي ضليت بهالديره، هم وينهم؟ فشي ذكرته اني، كان واحد من ولد الحلوين يلزم العود ويعزف. قلت له بابا شو لك بالعود؟ مو اكو ناس ما يقبلون، يقولون العود حرام. يقول لي بابا لا، انا احب نصير شمه. تدرون الان في دول المتقدمه صار العلاج بالموسيقى. قلت له بابا معقوله انت هم تتعالج بالموسيقى؟ قال ليش بابا، مو انا من الرافده؟ احنا اللي صنعنا التاريخ، احنا اللي علمنا العالم شلون يقرا ويكتب، احنا اللي خلينا النقاط على الحرف. الو، اي نعم نعم، اي انا ابو سعودي وابو حمودي، انا اي. ها؟ يعني موجودين؟ ها؟ شفتوا وياهم؟ عبروا بالزورق، راحوا، اكو خبر؟ شو صار؟ وين راحوا؟ ما يدري. وبعدين اكو شغله، هذا اللي يصير قاضي كان دائما بالبيت يسوي جلسه قضائيه، كان شاطر كلش. اجى تليفون. الو، ايه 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 انا ابو سعودي. مبروك، الله وصلوا، الله لقوا وطن بالغربه. شنو؟ شنو؟ يا!